خير أيام الفتى يوم النفاع، واصطناع الخير أبقى ما صنع. ما ينال الخير بالشر ولا يحصد الزارع إلا ما زرع. خير أيام الفتى يوم النفاع، واصطناع الخير أبقى ما صنع. ما ينال الخير بالشر ولا يحصد الزارع إلا ما زرع. ليس كل الدهر يوما واحدا، ربما ضاق الفتى ثم اتسع. وارض للناس بما ترضى به، وخذ الحق فنعم المتبع. إنما الدنيا متاع زائل، فاقتصد فيه وخذ منه وداع. واحمد الله على تدبيره، قدر الرزق فأعطى ومنع.